Désolée البنات، j'étais obligée نكوبي ال live parce que les commentaires ما كانوش يطلعوا، سما كنت نهدر وحدي. Re salut, re salut mes chéries. شريت les commentaires، je sais pas واش طلعوا لا، c'est pas normal. Merci pour les cœurs mes chéries. مهم البنات، نعاود نحييكم من جديد ونقول لكم bonne année، meilleurs vœux. تدخل علينا ان شاء الله هاد السنة الجديدة بالخير وبالفرح وبكاع صوالح شابين وبالامنيات المتحققه ان شاء الله. ان شاء الله يتحققوا لكم كاع امنياتكم، وكاع اللي بغات كاش حاجة واللي تمنتها واللي تخيلتها توصل لها باذن الله. والصحة bien sûr، la santé، le bonheur، beaucoup d'argent. يعني الدراهم حاجة مهمة ما نسوهاش. هذه هي. Sinon البنات، جيت ندير لكم هذا le petit live juste باش نبان لكم، ما نبغيش نغيب، ما نبغيش ما نبان لكمش كاع ولو hors الخدمة. نبغي نرقب على خواتاتي، نعطيهم les nouvelles تاوعي. Sinon راه عندنا الجديد ان شاء الله، وبغيت ندي vos avis، بغيت ندي رايكم à propos السلعة اللي بغيت نجيبها. Genre صح راها عندنا السلعة تاع العيد ان شاء الله باذن الله، راها دخلتنا السلعة تاع العيد، راكم تعرفوا بلي غلب فيها المغرب صح. قولوا لي، بغيتكم تعطوني رايكم، قولوا لي نتوما شنو نجيب لكم، parce que راه عندي un voyage، راني رايحة la Turquie، تما قلت هذيك هي ندي الاراء تاع خواتاتي. Je prends vos avis. اللي خاصينهم صوالح يبحثوا لي، الا خاصكم صوالح تاع العرايس قولوا لي نجيب لكم، ولا لا خاصكم la literie، ولا لا خاصكم les pyjamas، ولا لا نقعد toujours نجيب لكم في les robes هكا قيمة. بغيت باش ندي شوية من ريانكم parce que اراءكم تهمنا. C'est vrai que انا نعرف شنو نجيب et tout، mais قلت هاد الخطرة parce que هاد الخطرة genre ما تكمل الخدمة هاد la saison اللي رانا فيها، ما نزيدوش نجيبو السلعة هادي تاع اللي حطيناها كاع مش تاع complet وكاع. تسمى دروك انا وحده من الناس نخوي الحمد لله السلعة ما بقاتلناش، قد اللي نديرو des promotions كاع راه باقينا غير quelques، غادي يكون نديرهم promotion غادي حانوتي يخوا ما باقيليش الحمد لله. حنا صوالحنا كي نحطوهم نجيب كميات محدودة ونجيب كميات معقولة ثاني، باش ماشي كي تخرج la saison نلقى روحي غارقة ونحاول في الناس باش تشري عليا ولا ندس الحسين العام الجاي. Donc هذا علاه ما درت لكمش la promotion parce que ما باقيناش بزاف السلعة. وثاني la catégorie تاع القش اللي راني نجيبها لكم وخدمتها لكم déjà، هذا الوقت انا نبغي نحبس، نبغي ندي un repos حتى للعيد ان شاء الله، نخرج لكم بالجلاليب و les caftans كاع السلعة تاع رمضان راكم تعرفوها وتاع العيد. Entre-temps قلت نجيب لكم sur commande، pas sur commande mais على حسب ما pas vraiment une commande parce que la commande c'est avec versement، mais اعطوني vos avis اللي خاصتها كاش حاجة ولا تقول لي par exemple تاع العرايس، يقولوا لي جيب لنا واحد تاع العرايس هكا، نتوما orientez-moi باش نعرف شنو نجيب لكم بلا ما دخلنا في السلعة العيديه ان شاء الله. وين خدمتي ال filler تاع شنايفك؟ الله يحفظك ان شاء الله. شهرزاد ربي يحفظك حبيبه، ميرسي. روحي لل privé انا نرسل لك capture تاع la page تاعها. جيبي بيجامات، كي دايرين بيجامات قيمة ولا تاع دار؟ بدعيات top وجلابات fort ولا ملايات classe؟ عندي ملايات غير مانيش حاطتهم كون فكرتوني. يعيشك في خدمت la taille، او خدمت شواربي وخدمت la taille. وين اختي جيبي لنا قفاطين خفاف تاع تدو، راهم عندي غير مازال ما صورتهمش. اليوم انا نبدا نطلق لكم في les photos تاعهم. شوفي اختي راهم هبلتني la robe، وينها؟ عام سعيد، عام سعيد حبيبتي الثاني. مرتي تلاقاتك عند عالي وهضرت عليك غير الخير، ça fait plaisir، وصلها سلام. جيبي جلابه، جلابه جايبين لرمضان ان شاء الله. تما جلابه ماشي وقتها، جلابه هذه تاع دروك تجي غير خفوفي تاع tous les jours. les robes قيمه، امل بن خليفه، مش بحتيش من les robes قيمه؟ باش تا complet درت لكم les robes قيمه. تخدمي الجمله؟ oui عندي حبيبتي. سلعة top ما شاء الله، شكرا سوسو وائل. كاش promotion عندك في جلالي؟ حبيبتي ما عنديش les promotions parce que ما باقيليش السلعه. donc انا كون ندير promotion وغادي تكملي السلعة في سيمانه، parce que كاع الناس profitو من la promo، تما غادي حانوتي نلقاه خاوي. شنو نحط لكم هذا الشهر؟ شنو نبيع؟ تما باقي لنا غير quelques، même هاد la saison انا ما نبغيش نقعد غير في القيمه، في القيمه. اصلا في الترك ما همش يخرجوا les modèles، sinon انا كي يخرجوا les modèles هذوك الشابين ماشي انا اللي ما نجيبش الترك. وهاد ال moment c'est bon، ما يزيدوش يقعدوا يديروا في les créations، يا ربي يديروا خطره في ال 10 jours ولا يطلقوا un modèle. الو، oui، راكي service rapide. صح، قطعت شي راني بعد معاك. قلت لك قطعي، دوك نعاود لك. désolée البنات، تعجبيني، يعجبني قشك يا عمري، ربي يحفظك حبيبتي. Une diva très charmante، merci. عام سعيد، عام سعيد نتوما تانيت. Mon amour انجلينا حبيبتي، جيب لنا les pyjamas تاع قفالي LV Gucci Dior، ياك تاع ساتا. جيب لنا ملايات grande taille، بيجامات la taille كبيره. oui بصح انا قلت لكم راه عندي un départ la Turquie ماشي دبي، parce que الملايات c'est دبي. اللي بغى la classe يروح عند فريستيج. يا عمري ساره امايس، مرحبا مرحبا بكم الشيرات. شوفوا البنات دروك غادي نبلع ال live. دروك غادي نحبس ال live خواتاتي، غادي نعاود لكم un autre live après الا بقى لي الوقت، sinon quand j'aurai du temps نعاود لكم un petit live. خلوا لي les messages تاعكم على شو قلت لكم، اللي بغات كاش حاجة رسلوا لي في les messages، ولا ثاني رسلوا لي les photos. OK، بعثوا لي les photos قالها شحال رانا باغيينك تجيبي لنا. Sinon bonne soirée، bisous، bye bye.